السلام عليكم الكبيدات ديالي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى الف خير. مرحبا بكم اليوم معايا في فيديو جديد اللي الصراحه ما كنتش ناويه غادي نفيلميه. نعست فقط تشهيت الكعك الوجديد، شحال ما كليتو كانت كدير لنا ماما الله يخليها ليا. كانت كدير لنا هذه شحال، وكنت ناعسه بالليل وانا نتفكروا، وقلت غدا غنوض وغادي نفيلمي ان شاء الله البنات باش يجربوه، وكنتمنى ينال اعجابكم. هو ساهل وكيجي لذيذ لذيذ لذيذ. البنات اكثرين تبعتوا الطريقه اللي غنقول لكم. غادي نبداو بسم الله على بركه الله. عندنا 150 مليلتر ديال زيت المائده، 150 مليلتر ديال ماء الزهر. هذا انا عندي مقطر على اليد، ماشي ماء الزهر ديال داك القرعه لا، ولكن المهم اللي عندكم تقدروا تقضيو به. طحين على حسب الخليط. عندنا 140 غرام ديال السكر سنيده، قبيصه ديال الملحه، خماره وحده ديال 7 غرام، 3 د البيضات، شويه ديال الزنجلان مطحون، قياس هنا 3 المعلقات كبار. مطحون البنات ولكن غير ماشي مطحون مهرمش، غير ديروه في مولينكس، غير زن وحده بركه وحده وصافي. هانتوما شفتوا راه باقيين شي وحدين باقيين حبات وشي وحدين مهرسين. وانا اللي غنزيد في هذا الكعك ديالي تشهيت نزيد فيه شويه ديال اللوز عندي خضر، شتيتو طحنته بالقشره ديالو غير واحد شويه. وعندي النافع قياس 2 معلقات ديال النافع. سمحوا لي 2 معلقات ما بين النافع وحبه حلاوه بجوجهم. هنا عندي النافع وحبه حلاوه. دونك هادو هما المقادير. غادي ندوزو دابا للخليط. غناخدو قصعه، من الاحسن هادشي تخدم في قصعه ماشي بالعجان الكهربائيه ولا في شي حاجه. الاحسن هو القصعه باش كيتخدم مزيان. يلا هو نخليكم معايا. البنات درت 3 البيضات ديالي، زدت السكر، غنزيد الزيت بحال هكا، وغنزيد اللوز والنافع والجلجلان بحال هكا، وغادي نزيد ما زهر. وغنخدم هادشي كامل مزيان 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 مزيان. باش علاش؟ لحقاش فاش كيتخدم مزيان غادي داك هاد الزنجلان حبه حلاوه والنافع واللوز غادي يطلقوا داك الريحه ديالو. هادشي يتخدم بحال هكا يتحك، فهمتوا؟ على ريحه طالعه يا البنات بحال داك الشكل ديال الطاس. المهم غنخلط انا هادشي مزيان وغادي نعاود نرجع لكم باش نزيدو الطحين ديالنا باش نجمعوا هاد الخليط ديالنا. يلا خليكم معايا البنات. انا زدت دابا الخميره ديالي نخدمها حتى هي باش ما يبقاوش داك الكويرات ديالها. وغادي نبدا دابا نزيد الطحين بشويه بشويه. الدقيق ديالي غنزيدو حتى نجمع ونوريكم لا تيكستور ديال العجين. دونك البنات من بعد ما جمعت العجينه ديالي غير عندي واحد الملاحظه. فاش تكونوا كتجمعوا العجينه غتبقى تلصق لكم، خليوها واحد شويه، واحد 5 دقائق ما كاملاش خليوها، لحقاش فاش تخليوه حلي كيشرب كيشرب الطحين وهكا ما كتقصح لكمش. دونك خصها تكون بحال هكا رطبه. شفتوها كي دايره رطبه. صافي البنات غندوز غادي نقطعها دابا. غادي نقطعها دابا نيت. اوبس، نحاولوا نقطعوها هكا. نحاولوا نلونهم بحال هكا وغنحطوهم. هادو غادي نحطوهم، غادي نقطعوهم بميكا باش نبقاو نهزو بوحده بوحده نخدمو بها. يلا انا نغطيهم ونرجع لكم. البنات انا رجعت لكم. كناخذوا دوك الكراس ديالنا كنحاولوا نطلقوهم بحال هكا. غنحاول نصور لكم، عارفه الهضره كتقرود لي فمي. بغيت نقول لكم غنحاول نصور لكم واخا بيد وحده. راكم عارفين باقا ما خديت الماتيريال باديه، راكم عارفين عاد بديت انا في اليوتيوب، دونك كنصور غير بالايفون ديالي. غادي نحربل بحال هكا حتى نحصلوا على السمك اللي بغينا. كنقطعوا بيان سور كيفاش بغيناهم حنا، واش كبار ولا صغيورين ولا متوسطين. انا نقطع بحال هكا. وغناخذوا هذا القنت هذا كنرقوه، وهذا القنت هذا كنرقوه باش فاش كنديروا الدوره بحال هكا
كنلصقوهم بجوج. المهم نحاول بحال هكا كيلصقوا بجوج كيعطيو تقريبا نفس السمك بحال هكا. وغنبداو نقطعو. انا كنفضل المقياس ديالي بيان سور ديال الكوزينه بحال هكا. بحال هكا. ومن بعد كنستفوهم في اللاطه وغادي نعاود نرجع لكم ان شاء الله. دونك البنات هنا قديتهم حطيتهم في اللاطه، دهنتهم بيضه وشويه ديال الحليب، دهنتهم مزيان ودرت لهم شويه ديال الزنجلان. غتشوفوا البابي بحال اللي موسخ حقاش ديجا طيبت اللاطه الاولى. غادي اللاطه الثانيه باش ما نرميش هاد الكاريط باقي ما تحرقش عاود درتهم. ندخلهم الفرن وغادي نخليكم مع الشكل النهائي ان شاء الله. ها هو الكعك ديالي وجد، جا الصراحه رائع. وباقي عندي لاطه اخرى كطيب في الفرن، جا جد لذيذ غزال. فعوض ما تعطيو لوليداتكم لي بسكوي اللي كيتباعوا في المحلات التجاريه، من الاحسن تقادوا لهم هادو، كيجيو مقرمشين كيجيو لذاذ بزاف. نحاول نوريكم لا تيكستور فريمون كيجيو انا نقول لكم نكون كليت شي 4 ولا 5 ديال الكعكات غير دابا، ما قديتش نلقاهم سخان. المهم بصحتكم ولا حسكم، كنتمنى تجربوهم تردوا عليا الخبر في لي كومونتير. ما تنساوش تشتركوا في القناه وتضغطوا على زر الاعجاب وتخليو لي التعليق ديالكم الا جربتوهم. وشكرا بزاف الى اللقاء.